مساء الخير حبيباتي، مساء الخير خياتي، كراكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. اليوم ندير لكم مشوشه roulée على طريقتي. نقول لكم خياتي راني في دار اختي. هنا درت 6 حبات تاع البيض، نخلطهم مليح، ندير لهم الملح، شوية تاع الملح. وهنا جبت مغرفه تاع الفارينه وزيد عليها شوية تاع الخميره، راس المغرف صغيرة تاع الخميره، ونخلط كامل هذيك الفارينه. ونجيب مغرفه تاع الزيت نضيفوها تاني ونخلطو مليح. ونروح نسخن المقله تاعي، نحط عليها 2 مغارف تاع الزيت، نخليه يسخن مليح. وهنا نبدا نفرغ نطيبوها، فرغوا شوية ومن بعد كي تعقد شوية نبدا نرولي فيها حتى تعقد، نخليها حتى تعقد. شوفوا يا البنات هكذا نحرك فيها للفوق، وهذاك البيض نمشيه للقدام هكذا باه نبدا نرولي فيها. شوفوا يا البنات هكذا غير بشوية حتى نكمل كامل نروليها هكا يا البنات. كي ترولي وتمشيو هذيك البيض للقدام هكا. شوفوا هاوليك غير بالعقل، روحوا غير بالعقل. شوفوا يا البنات هكا، يعني طريقة سهلة. هاوليك شوفوا تعقد وترولي وتعقد وترولي حتى تكملوها كامل هكا. هادي نديروها كي نديرو القهوة للنفسه، كي يكون عندنا مزيود هكا نديروها. شوفوا يا البنات كيفاش جات حميمره، الله الله. شوفوا جات هايلة. شوفوا حتى نكملها كامل في الطياب هكذا. نروحو نقطعوها هكذا، نكمل هذاك البيض هكذا. نطيب غير بالعقل، نطيب نزيد ندير لها البيض هكاك حتى نكملها كامل. شوفوا هكا هكذا كملت كامل هذاك البيض، ونزيد نخليها تعقد ونرولي تاني هذا نمشي كامل هذيك البيض. شوفوا يا البنات، سمحوا لي على الصوت. هكذا شوفوا هكذا كي نكمل كامل نروليها نروح نقطعها، نقطعها على شكل rondelles. شوفوا يا البنات كيفاش خرجت ما شاء الله تبارك الرحمن. نقولكم مع السلامة والحصه الجاية ان شاء الله.